ما بقيتش كنفكر في داكشي اللي ما عنديش، بديت كنفكر في داكشي اللي عندي، بداكشي اللي عندي شنو غندير. Je suis Najwa Awan, j'ai 20 ans. Championne du Maroc en tennis sur fauteuil roulant. Deuxième en Afrique, championne d'Arabe. Et 36e au monde. Quand j'avais 9 ans, j'étais mordue par un chien de race pitbull. بقيت بزاف الوقت باش قدرنا نحيدوا الكلب من رجلي. مشينا للكلينيك، درت لوبيراسيون. نورمالمون خرجت لو لوندومان. لو ميدسان قال لنا كوم كوا راه كلشي مزيان غير ترجع لدارهم. Elle reprend sa vie normale. À l'âge de 7 ans داكشي je faisais la course. Bien sûr مني قالوا لي ديك غنرجع لما vie normale. Je me suis dit pourquoi ne pas recourir عاوتاني. Parfois je sentais plus ma jambe وكانت كتنفخ كتولي زرقاء كتولي حمراء زعما في دي سكوند. بابا كان قال لي نشوف واحد سي نورمال اجي نمشيو نديرو واحد لو سكانير. داروا لي واحد لا بيكور فيها اليود وانا جينا اليرجي اليود وما قلبوش ليا تخنقت كنت غنموت زعما في داك سكانير. دازت بابا داني عند واحد الميدسان في الرباط شاف رجلي وبدا كيشوف شي حاجه اللي انورمال فيه ويقول لبابا راه دارت اون فوت ميديكال في لا بروميير اوبيراسيون. جو كخوا غير 16% ديال الدم اللي كيهبط لي نورمالمون خص يهبط للرجل. داكشي علاش كان كيتبدل لي كولور وداكشي كان نورمالمون خصو يدير ان باتش ولا اون غريف دو فين. هو كان دار لي لا فيفون دو بيرج. لو ميدسان كان بدا لي زوبيراسيون بدا لوبيراسيون الاولى. المهم داك النهار خرج عند بالي حيت داك النهار رجعت لما شامبر جو مديزي كوم كوا راه غير لو شوك ودرت لوبيراسيون الاولى اي تو. كنشوف مي بارون اللي كانوا شويه زعما كيشوفوا فيا في شكل شويه. جات لانفيرميير وتقول لي غدا عندك اون اوتر اوبيراسيون. درت لوبيراسيون الثانيه تماك سيتي غراف حيت ما رجعتش لما شامبر مشيت للانعاش. كان دولور انسوبورطابل ما كانش كيقدر شي حد يدخل عندي. كانت ماما كانت كتدخل عندي جو كخوا 5 مينوت بار جور. قالوا لي انا وقالوا لي مي بارون كوم كوا لا سول سوليوشن هي تقطع لك رجليك. تقطعت لي اول خطره تحت الركبه وبدات كتطلع حيت كانوا كيحاولوا يعتقوا لي رجلي الاخرى. دوكو كانوا خداو لي شي عرق ولا جوج من الرجل اللي باقا عندي كيحطوها في الرجل الاخرى باش يلاه قدروا يعتقوا لي هاد لابارتي ديال رجلي اللي بقات عندي. بديت كنقسم المورفين حيت في واحد الايامات ما كنتش كنقدر نبقى بلا مورفين وداكشي. خرجت من لوبيتال ورجعت للدار. كنت مزيان جافي 9 ما كنتش عارفه بزاف كيفاش غندير. جيتي شانسوز حيت اون فوا خرجت عيطوا لي واحد الكلوب داتليتيزم في اسبانيا. اغوستين كان عيط لبابا كانوا شافوا واحد ايميسيون بابا دار حيتاش خسر بزاف ديال الفلوس في لاكسيدون ديالي. كان واحد لاسوسياسيون كانوا عطوني لا بروميير بروتيز ومن بعد عيطوا لي هادوك كوم نمشي لوبيتال في اسبان ياخذوا اون شارج كلشي. كنا عايشين مزيان ومن بعد ولينا تأزمنا فامي. لو سيستيم تبدل كيحاولوا زعما نحس براسي مزيان وسطهم و ميم طون علموني نعيش بهاد لو ستيل الجديد اللي ولا عندي. بليزيور فوا كنت كنوض وكنت كان كيسحب لي باقا لي رجلي وكنوض وكنطيح وكنبقى نبكي على داك لوكا اللي وصلت فيه. رجعت للمغرب حيتاش كان اون بوسيبيليتي باش نبقى في الاسبان. قلت لهم لا جو با د ناسيوناليتي جو ريان. بغيت غير نرجع حدا مي بارون. رجعت لليكول ديالي القديمه. سيتي دور حيتاش العام اللي رجعت فيه كنت كنجح ولكن كنت كندوز غير الامتحانات وفريمون ما قارياش بزاف. ذاك العام كان خصني نرجع القرايه ديالي من الخامس حتى للثامنه. اوغوزمون جي بو. ديك لا بيريود كانوا كيجيو كيقولوا لي معوقه والعرجه غير انتحري. دوز 13 بديت كندخل في اون ديبرسيون. كنسد عليه في بيتي ما كنخلي حتى حد يدخل عليا. كنبقى بوحدي في طافيه الضو مهبطه السراج كاملين حتى ل 17 عرفت باللي كاين تنس سبور بارالمبيك. فاش مشيت شفت كروسه خصني نجلس في كروسه. سيتي لو شوك بالنسبه لي حتى ملي كنت في لوبيتال كانت صعيب عليا كنجلس في داك الكروسه ديال لوبيتال ونمشي في داكشي. البروسيدور ديال العام ونص كنمشي وكنخرج. بابا كيديني شي كومبيتيسيون كنجلس في كروسه كنشوف اللعابه الاخرين. كنت ميم تا كنقول جو با لا سول حيت شحال هادي كان كيسحب لي كوم كوا جيتي لا سول في هذا المغرب اللي عندي هذا المشكل. بديت كنشارك في دي كامبينغ في المغرب في برا بلجيك. كان اول كامبينغ ديالي في انترناسيونال وتماك لي زونترينور ترينيت معاهم 5 ايام وكيجيو عندي واو دوبي كون تو جو دوبي 5 جور كومون تا بو زعما بروغريسي تيلمون زعما بوندون 5 جور ما يمكنش ديك ما كيتصوروش ديك 5 جور. كنت لعبت ابخي الاج دو 16 شامبيونا دو ماروك عاوتاني. كان ديك الساعه لو شوك بالنسبه لي انا حيتاش من الاخر ديال المغرب وليت لا
troisième في المغرب خسرت en demi-finale en 3-7 كنت نقدر نربح داك الماتش فرحت مون انترينور قال لي كملي لونترينمون داكشي كان باغي يدخلني في ليكيب ناسيونال جي با بو بارتير العام الاول ولكن جو سي دي سي بون هذا العام ما مشيتش ولكن العام الجاي غنمشي العام الاخر مشيت ان طونك شامبيون دو ماروك وربحنا الشامبيونات دافريك ربحنا مشينا لا كوب دو موند اول خطره غنمشي للجابون نشوف اون كولتور اخرى كان زوين رجعنا ومن تماك جي دي صافي je vais m'entraîner ou pourquoi pas ندخل professionnel ومن بعد وليت 36e في لو موند pour le moment d'ici 2 ans خصني نكون في لي 10 premiers نمشي لرولان غاروس ويمبلدون يو اس اوبن زعما دي تورنو هكا اللي كبار ما يمكنش دو جور او لوندومان غتفيق تلقى راسك ما عندكش رجل ولا خصك تمشى بروتيز سيتي ديفيسيل كنطيح كنوض كنحاول نقص كنحاول نطلع من بعد كنطلع ايطاج واحد دابا وليت كنقدر نطلع 3 ايطاج غير كنقز نطيب وانا برجل وحده ما لابساش ما بروتيز لو بوين اللي عاوني بزاف سي كو انا جو شانجي ما بقيتش كنفكر في داكشي اللي ما عنديش بديت كنفكر في داكشي اللي عندي بداكشي اللي عندي شنو غندير عندنا كنا موهبه ولكن واش كنعرفوا نخرجوا الموهبه ديالنا ولا لا دون اون ديزين داني جو مي فوا زعما toujours une joueuse de tennis نعاون les personnes à mobilité réduite au Maroc يكون عندك les terrains gratuitement et aussi j'aimerais bien voyager en Afrique en Tanzanie نعاونهم في les entraînements تماك في رواندا j'aimerais bien شي نهار زعما نشوف بزاف الناس je vais pas juste parler des personnes à mobilité réduite في une personne qui s'aime pas soi-même en général عندنا واحد لو ديفو ديال كنبغيو داكشي اللي ما عندناش بغي داكشي اللي عندك انا دابا جي ابري à m'aimer comme je suis aussi فكروا في بزاف الناس كيبغيو يكونوا بلاصتكم وما قادرينش peut-être ان بوين ما عندكش ولكن عندك 100 حاجه اخرى بديك 100 حاجه اخرى حاول تعيش بها مزيان وحاول تجبد منك داكشي اللي ما تقدرش عمرك ما قدرتي تفكر تقدر ديرو